تعالوا النهاردة بقى نعمل مع بعض أحلى طبقين عدس، شوربة وعدس تقيل سهل وبسيط وما بياخدش مننا وقت خالص، وسر التدفئة في الشتاء وفي نفس الوقت كده حاجة ما تشبعيش منها. هنعمل الشوربة وهنعمل العدس التقيل. وصفتين اسهل من بعض واحلى من بعض. طبعا الناس اللي جت عندها برد كده زينا، يعني الدنيا سقعت عندها شوية كده زينا، بجد الوصفة دي هتديكي طاقة فوق الخيال. بجد وصفة جبارة، حاجة كده في منتهى الجمال. بس أهم حاجة لو أول مرة تشوفيني، أنا اسمي نورة جمال. لايك وشير واشتراك في القناة، ما تنسيش تضغطي زر الجرس وتكتبوا لي كومنتات حلوة كتير زي اللي انتوا بتكتبوها. ويلا بينا نسمي الله ونبدأ الوصفة بتاعتنا اللي هي يعتبر ما فيهاش افتكاسات خالص وسهلة جدا. أول حاجة معايا كوباية من العدس، أي طبعا كوباية انت تحبيها. العدس مغسول كويس، ما بيتنقعش، هو بيتغسل كويس. وبعد كده معايا بصلايه كبيره، ومعايا طماطمايه كده وسط، وثلاث فصوص من الثوم. ثلاث فصوص انا قسمهم نصين، فعشان كده مبينين معاكم ست فصوص، لكن انا قسمهم نصين فعشان كده باينين يعني ست. بجيب بقى البصلايه اقطعها اربع تربع كده، والطماطمايه نصين زي ما انت تحبي. حط ايه الثوم بتاعك. احنا طبعا بنقطع البصلايه علشان البصلايه تطيب معايا. ما بحطش خضار، ما بحطش كوسه، ما بحطش جزر. طبعا انت لو حابه تحط جزر ماشي، بيعزز اللون والطعم وكل حاجه، بس انا عايزاها شوربه عدس، مش عايزاها شوربه خضار. حطيت كوبايتين اتنين من الكوبايه اللي انا حاطه فيها العدس. يعني انا العدس دي الكوبايه دي حطيت فيها العدس، كوبايه من العدس حطيت عليها كوبايتين من الميه وحطيتهم على النار يغلوا زي ما انتم شايفين. اول ما تمتص الميه كده والبصل تطيب والطماطم تطيب وكمان العدس يطيب، يبقى بصوا هو كده يعني نشف بنسبة 85%. في مية لسه بسيط خالص، وبعد كده هطفي عليه. طبعا لازم البصلية هتطيب، مش هتطيب سوا كامل، بس هتطيب طياب، مش هتبقى فيها حتة مقرمشة خالص ولا الكلام ده. طبعا العدس ما بياخدش 10 دقايق خالص على النار. اول ما بتحط الحاجات دي واول ما الميه بتغلي بيبقى خلاص. الميه بتنشف بسرعه والعدس بيطيب بسرعه. طبعا هسيب العدس بقى يبرد شويه، وجبت حلها خالص لوحدها اهي، وحطيت فيها معلقتين من الزيت كبار، يعني معلقتين كبار كويسين. ومعايا بصلايه كده متقطعه شرايح زي ما انتم شايفين، مكعبات صغنونه اهي، او ممكن شرايح زي ما انت تحبي، ناعم او كبير زي ما انت تحبي، مفيش مشاكل. طبعا هنحمر البصلايه دي، هحمرها علشان دي هاخد منها لوش العدس كده، وفي نفس الوقت ايه هتحطي شويه بصل كمان في قلب العدس نفسه. طبعا بتدي طعم خطير. الوصفه دي جربيها، انسي اي وصفه عدس تاني بتعمليها. اي وصفه عدس بعد الوصفه دي بجد عمرك ما هتعمليها تاني. دي الوحيده اللي دايما هتعمليها. العدس بريت خلاص اهو، هحطه في الشفشق الخلاط واضربهم. طبعا هضربهم بكوبايتين من الميه زي ما انتوا شايفين كده. طبعا العدس كده كده هنحط حاجات تانية لسه هتطخنه. طبعا انت ممكن ما تحطيش آه حاجات تطخنه لو عايزه، لكن انت ممكن تعمليه بالعدس لوحده، وممكن تعمليه زي ما انا هعمل. طبعا حطيته بقى في مصفى علشان انا ضرباه كويس في الخلاط وكل حاجه، بس برضو بيبقى فيه فتافيت كده طماطم، فتافيت بصل، الحاجات اللي هي ايه ما تحبيش انها تبقى مزعجه في الاكل، دي مش عايزينها خالص. هصفيه بقى في المصفى دي. في ناس تانية يا جماعه بتحب تحط فيه بطاطس وكوسه وخضار وحاجات غريبه كده، لكن انا بصراحه بحبه شوربه عدس يبقى هي العدس. ممكن بصلايه طماطمايه حاجه بسيطه كده، لكن ان انا احط خضار لا. بصوا بعد ما صفينا العدس طلع منه حاجات كده، طبعا مش هتبقى حلوه خالص في الاكل، هتبقى مزعجه. حمرت بقى البصلايه زي ما انتم شايفين كده، وحطيت بقى خدت منها البصل اهو. طلعت شويتين شويتين كده حلوين. وطبعا هتسيبي كمان شويه في الحله كده، يعتبر يعني قيمه ايه معلقتين كبار من المعلقه العاديه. وبعد كده هنزل بالعدس اللي احنا صفيناه. هنا انت ممكن ما تحطيش اللي يعني انا هحط شعريه دلوقتي، ممكن ما تحطهاش لو مش عايزه العدس يبقى تخين بالشعريه، ممكن يبقى لوحده، ما تزوديش ميه تاني. بعد ما انا حطيت اهو ميه تاني كوبايه كمان، ممكن ما تزوديش ميه تاني، لكن انا زودت ميه كمان علشان لسه هحط شعريه. طبعا هقلبه بقى تقليبه كده، وبعد كده هنزل بالشعريه. انا ما حمرتش الشعريه عشان بتدي طعم مش حلو، لكن الشعريه كده على طول هي يعتبر خلاص الشعريه مسلوقه في العدس، بتدي طعم خطير، بتبقى حلوة قوي قوي قوي.
بفضل اقلب بقى فيها، ما تسيبهاش الا لما ايه يعني 100% تكون خلاص طابت نص، حتى نص سوا، علشان ما تبقاش تلزق في بعض. بصوا يا جماعه العدس بيتخنق اهو، بيتقل جامد زي ما انتوا شايفين كده علشان حطيت عليه شعريه. طبعا احنا قلنا ممكن ما نحطش عليه شعريه وتسيبيه يغلي على النار غلوتين 3، هتلاقيه بقى تقيل، يبقى كده اشربي شوربه احلى عدس من غير شعريه خالص، متقلقيش. حطيت بقى نص الكمية في حلة تانية. طبعا احنا قلنا هنعمل واحد تقيل وواحد خفيف، يعني احنا هنعمل عدس اللي هو التخين اللي هو في الاطباق ده، وهنعمل شوربة. يعني دي الشوربة اللي احنا بنعملها زودتها كمان شوية مية علشان تبقى خفيفة. قلبيها تقليبتين بقى، واول ما تقلبيها التقليبتين دول حط عليها معلقتين كمون كده حلوين، معلقه شطه بسيطه طبعا على حسب انتي ما بتحبي الشطه. ما بتحبيش الشطه طبعا اوعي تحطي شطه. قلبي بقى كل ده في بعض، وبعد كده انزلي بمعلقه الملح بتاعتك. طبعا هتدوقي العدس اذا كان عايز ملح كمان او لا، او كان مظبوط يعني. قلبي بقى تقليبه كده وخلاص، اول ما تغلي اطفي عليه. طبعا العدس التقيل اهوت حطيت له معلقه كمون، معلقه شطه. برضو الشطه لو ما بتحبيش حاجه شطه ما تحطيش شطه خالص. وبعد كده حطيت الملح وقلبيه تقليبه، اول ما تطلع فقاقيع معاكي كده، بصوا تقيل ازاي، تخين جامد. وبعد كده اول ما يطلع البقاليل بتاعته دي خلاص اعرفي ان هو كده طاب. طبعا بتاخدي الشعريه وتدوقيها اذا كانت طابت او لسه ناشفه، لازم تكون طيبه 100% خالص علشان ما تقرقش معاكي. شفتوا بقى الشوربه وجمال الشوربه، اغرفوا منها وجربوا. بصي دي وجبه كده خطيره قدام التلفزيون، قدام اي حاجه في اي وقت كده. بصي مزاجك رايق، خدي لك طبق الشوربه ده اشربيه، بجد هيديكي كميه طاقه فوق الخيال، تحفه قوي بجد العدس ده. يعني بجد ما تستقلوش بيه، ده فعلا طعمه خطير جدا. الاطباق اللي احنا غرفناها اللي هي التقيله، حطيت على وشها بصل اهو، وكمان الشوربه. يا خبر ابيض على كان الجمال، بجد كان طعمه فظيع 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 بطريقه حلوه. بجد جربوه، وان شاء الله ان شاء الله هيعجبكم 100%، وهتنسوا اي وصفه عدس تانية كنتوا بتعملوها، دايما هتعملوا الوصفه دي. بس كده يكون الفيديو بتاعي خلص، يا رب يكون عجبكم. ما تنسونيش بقى في اللايك والاشتراك وتضغطوا زر الجرس وتكتبوا لي كومنتات حلوه زي اللي انتوا بتكتبوها كتير، وبجد تسلم ايديكم وعينيكم. وشكرا على الناس اللي بتشترك عندي جديد، وكمان شكرا للناس اللي مدام عندي في القناه، احنا اخوات مش متابعين بجد.